هاي الطريقة أفضل طريقة إنك تاكل سمك في اسطنبول. بسم الله الرحمن الرحيم. يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتم بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. في البدايه بحب اشكر كل الناس اللي شافت الفيديو السابق واللي راح تشوف هذا الفيديو. وزي ما طلبتم مرارا وتكرارا بدنا نعرف ارخص مطاعم سمك موجوده في اسطنبول، لهيك اليوم راح نعرفكم على طريقه مختلفه عن مطاعم الرخيصه في اسطنبول. راح نروح لسوق السمك نشتري السمك اللي بدنا اياه، وبعد هيك نروح لاي مطعم بنختاره مجاور لسوق السمك ونعمل السمك اللي بدنا اياه وناكله بالعافيه على قلبنا. لهيك لو اول مره بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناه وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو بكل مكان. خلينا نروح للسوق، ليتس جو. طبعا حاليا موجود ورايا سوق كاراكوي، واللي يعتبر واحد من ارخص اسواق السمك الموجوده في اسطنبول. راح نفوت لداخل السوق نختار بعض من انواع السمك اللي راح ناكلها بهذا الفيديو. خليكم معنا لنشوف السوق من الداخل. حاليا احنا داخل السوق وما شاء الله الكل بيزعق ب 15 ب 15. في نوع سمك هنا اسمه بلاموت، السمكه الواحده ب 15 ليره وطازه يعني، فرخيصه كثير. سمكه بتيجي نص كيلو تقريبا او اكثر يعني. طبعا حلوه جدا اجواء السوق، الناس اللي بتحب اسواق السمك فلو اجت هون راح تنبسط كثير. بالاضافه كمان انك راح تشتري سمك وتعمله بنفس المكان، يعني على مقربه من السوق دقيقه مشي راح تلاقي اكثر من مطعم بيعملوا السمك وبياخذوا اجره معينه. بعد شوي بحكي لكم اياها. طبعا انا حاليا وصلت لاحد المطاعم الموجوده بجوار سوق السمك في منطقه كاراكوي. بتاخذ السمك من السوق وبتيجي على احد هاي المطاعم وبتحكي له بدي اعمل هذا السمك بعده طرق، مقلي مشوي باللي بدك اياه، وبنفس الوقت هو بياخذ منك على الشخص 30 ليره اللي هو خدمه. احنا اخذنا عده اصناف بتطلع معكم بالشاشه، اخذنا دينيز واخذنا بلاموت بالتركي، اخذنا كمان كالاماري واخذنا جريدس واخذنا اللي هو السردين زي ما بنحكي احنا بالعربي. لهيك عملنا هاي الاصناف راح ناكلها معكم ونحكي لكم راينا، لانه سمك فريش على فكره ماخذينه من سوق السمك، فراح ندوق ونحكي لكم راينا بكل صراحه. خلينا نبلش بالجريدس. طبعا جبنا جريدس، هو اي نعم صغير بس هذا الموجود. في اللي هو الجامبو، تمام. الجامبو سعره مرتفع صراحه، فراح ندوق ونحكي لكم راينا الشغل تبعه. هي بسم الله. انا من عشاق الجريدس يا اخوان، من ايام ما كنت في مصر وانا بضرب جريدس، تحديدا في منطقه شمال سيناء. طبعا البحر المتوسط معروف، قناه السويس جنبنا، كل شيء موجود. جريدس. وهسه يجي الوقت لندوق الكالاماري. طبعا جبنا كالاماري عاملين لنا اياه، كالاماري مقلي. في ناس يمكن ما بتحب الكالاماري، هو الحبار بنسميه احنا. بسم الله. طبعا عاملين لنا اياه مقلي. بسم الله. بكل صراحة لما بتروح تشتري السمك انت وبتعمله سواء كان بالبيت او بتعمله حتى في مطعم خارج البيت، بتحس بطعم غريب الامانة يعني بالسمك. هسه الكالاماري عاملين لنا اياه مقلي، ما توقعت يطلع باللذة اللي ذقتها قبل هيك في مصر. طبعا تحية للشعب المصري من هذا المكان، لانه بيعملوا جريدس او سوري بيعملوا كالاماري بطريقة عالمية. شعب له كل الاحترام على مستوى الاكلات البحرية وعلى المستوى الشخصي كمان. بعد ما خلصنا الكالاماري راح نروح لشيء ثاني. طبعا ممكن البعض يختلف معايا انه كيف الدنيز بتطلبه مشوي، ممكن تقليه قلي افضل. لا، انا واحد من الناس بحب السمك بشكل عام، اي نوع سمك في الحياه مشوي، بحسه هيك فريش اكثر من انك تحطه بالزيت والشغلات هاي كلها. مع انه ممكن تعمله تتبيله يكون خرافي، هون الشعب التركي ما بيعمل تتبيله كثير يعني، الا اذا كان عمل شيء بنحط على السمك من فوق او شغلات. ولكن طلبنا دينيز مشوي جريل طبعا على الفحم سوري. فراح ندوق الدنيز ونحكي لكم راينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول دواقه لسمك الدنيز بتحس طعم غريب هيك عن جد، لانه معمول على الفحم.
فطعم الفحم باين في السمك، هذا شيء ثاني، شيء عالمي. الناس اللي شوت سمك قبل هيك بتعرف طعمه اكيد اكثر مني. فحبيت كثير الدنيس مشوي. يعني ممكن زي ما حكيت في البعض يختلف معايا اذا كان مشوي او مقلي، لا انا بالنسبه لي مشوي، وعلى الفحم تحديدا راح يكون خرافي على رايي. ها بكل صراحه عالم، ما توقعت يطلع سمك الدنيس مشوي بهاي اللذاذه. يعني عن جد طعم الفحم باين جدا في السمك، فهذا شيء حلو كثير. وهسه اجى وقت البلاموط. طبعا البلاموط هاي سمكه تركيه، ما بعرف اسمها بالعربي بصراحه، بتطلع معكم بالشاشه الناس اللي بتعرف تحكي لنا. عمله مشوي برضه، طلبته مشوي، فهو لحمه مش دسم كثير يعني ناشف، ف ممكن مقلي كان افضل بكل صراحه. هاي السمكه مشويه ما بتزبط لانها ناشفه كثير من الداخل يعني، بس لذيذه لذيذه، بس ايش ناشفه بكل صراحه يعني، ولا اي دسم فيها. وهاي السردين يا اخوان، السردين طبعا قليناها قلي بالطوى. حدا يحكي لي انه ليش ما بتاكلوا خبز؟ السمك يا رز يا بلاش صراحة. خبز مش كتير مع السمك، بس الرز عالمي، خصوصا اذا كان صيادية. ما لقيت عندهم والله. لا تنسى الجرجير، شيء عالمي برضه. كالاماري، لا جد الكالاماري عجبني، خصوصا مع الصوص الموجود في الطبق نفسه. ايش من الاخير دوق هاي ممكن التونة صح، جات هيك يعني ممكن بلاموت. البلاموت هاي بسأل يوسف بقول لي شو هاي؟ زي التونة. هو البلاموت نفس التونة ونفس الطعم تقريبا، هي تونة صغيرة بقى، ما بعرف اذا الكلام صح او لا. يوسف بحبش الكلاماري يا اخوان. الا الكلاماري يا يوسف، الا الكلاماري. من الجنوب انا ما بعرفش. الجنوب ما عندكم سمك؟ ما عندنا. السردين مقلي بالردة انسى عن جد. هدول الناس مبدعين. ولكن برضو راح اقول كلمة حق، على مستوى السمك زي الوطن العربي ما راح تلاقي ناس بتعمله. نقطة وسطر جديد. بعد ربع ساعة من الأكل تذكرت إنه في ليمون. بقول الأكل في شيء ناقص والليمون قدامي أقسم بالله. بس لما تشوف السمك وأنت من عشاق السمك تنسى ليمون، تنسى كل شيء، تنسى كل شيء فعليا. عشان أكون صريح معكم، أنا أول مرة جربت الجريدس في مصر في غزة، رغم إن إحنا مدينة ساحلية. ما جربت الجريدس أو الجمبري. صار لي ساعة بحكي جريدس، في ناس ما بتعرف اللي هو الجمبري بالمصري. هو هذا الجمبري. فهي هي احسن طريقه تاكل اكل بحري في اسطنبول. تروح على السوق، تختار الشيء اللي بدك اياه، تنزل على اي محل جنب السوق ويظبط لك الدنيا، وهتكون سعيد جدا والله. بوظت الدنيا. السمك بده قاعده ارضي مش طاوله. هو جايب له شوك وسكاكين. شوك وسكاكين؟ ما لمسناش اصلا. شوك وسكاكين مع السمك؟ جماعة الشوك والسكاكين شو رايكم؟ ها سمك. هاي الطاولة لو موجودة عندي 7 أيام في الأسبوع، يعني كل يوم، بقولش لا. أنا من نوعية الناس عشاق السمك، عشاق عن جد أقسم بالله بكافة أنواعه. يعني مش تقول لي في نوع ما بحبوش، لا كله. كالاماري، جريدس، طبعا في الاستاكوزا اللي هاي الغالية وأشياء رهيبة يعني، الكابوريا، الدنيز، السردين. شو كمان ما بدي انسى شيء، يعني كل شيء بطلب معي، يعني مش نوع معين. فعليا هاي الطريقة افضل طريقة انك تاكل سمك في اسطنبول. تجيب السمك من السوق وتيجي تقعد في اي مطعم بدك اياه وتعطيه اجرة اللي هو السيرفيس او الخدمات اللي بيقدم لك اياها.
فما راح يكلفك كتير، بحيث انه لو رحت تقعد في اي مكان تاني راح تاخذ سمكة واحدة بدون اي مقبلات بدون شيء بتكلفك 40 ليرة تركي، بينما كيلو السمك هون تقريبا ب 40 ليرة بيجي فيه 5 سمكات او 4 سمكات، فهذا شيء افضل كثير. بالاضافه كمان انك بتدفع سيرفيس 30 ليره شامل خبز شامل الخضار وما الى ذلك والخدمات يعني، فهذا الشيء حلو كثير مناسب، فما راح تتغلبوا ولا تخسروا فلوس. طبعا سوق كاروكوي قبل هيك كنت عملت عنه فيديو بالسابق راح احط لكم اياه بالوصف، بالاضافه كمان لموقع المطاعم اللي ممكن تعملوا فيها السمك اللي راح تشتروه. مش عارف اقوم عن جد مش عارف اقوم، انا ما بعرفش اقوم عن سفرة السمك الا اخلص كل السمك فعليا، باقي شوي. فيوسف ان شاء الله راح يساعدني ونحاول ننجز هذا الموضوع. يوسف من الشباب الجيدة في ليبيا. نخلص الجريدز يا يوسف، الجريدز مهم جدا. الجمبري يا اخوان، الجمبري لازم نخلص. طبعا خلصنا حاليا وزي ما بتشوفوا السفرة كيف تقريبا مسحناها، باقي شوية جريدس بسيطة او شوية جمبري، لكن خليكم معنا لاحكي لكم شو القصة بالتفصيل وكيف تعملوا هيك في اسطنبول. طبعا هاي هي فكرة الفيديو لحتى تاكل سمك في اسطنبول. كل القصة انك تتوجه لسوق السمك الموجود في منطقة كاروكوي، تختار السمك اللي بدك اياه، وبعد هيك تاخذ السمك وتتوجه لاقرب مطعم ببيع اسماك او بيعمل سمك في منطقة كاروكوي، وطبعا بيطلع معكم بالشاشة مطعمين او 3 بامكانكم تعملوا السمك عندهم، وبياخذوا على الشخص 30 ليرة تركي زي سيرفيس، بيكون بيقدموا لكم خبز ببلاش، القلي الشوي كل شيء بدك اياه حسب ما انت بتطلب شو طريقة السمك اللي بدك اياها. بالاضافة كمان خلينا نحكي لك احنا شو جبنا بالفيديو بالضبط. احنا جبنا جمبري او جريدس نص كيلو كلفني 20 ليرة تركي، سعر الكيلو 40. جبنا كمان بلاموت سعر الوحدة السمك الوحدة ب 15 ليرة تركي. جبنا كمان دينيز سعر السمك الوحدة ب 13 ليرة تركي. كمان جبنا سردين سعر الكيلو 20، جبنا نص كيلو. كمان جبنا اللهم صل على سيدنا محمد كالاماري سعر الكيلو 40 ليرة، جبنا نص كيلو. فهي مجمل الاحصائيه تقريبا بتطلع 80 ليره تركي. كمان دفعنا رسوم لشخصين 30 ليره على الشخص سيرفيس، يعني 60 و80 اللهم صل على سيدنا محمد، يعني 140 ليره تركي. على الدولار بيطلع معكم بالشاشه قديش بالدولار، فهذا يعتبر مبلغ بسيط جدا مقارنه باي محل راح تروح تاكل فيه في اسطنبول. على مستوى السمك غالي جدا بصراحه المطاعم، يعني السمكه الواحده ممكن يعمل لك اياها بدون اي مقبلات ب 40 ليره تركي، فهذا مبلغ كبير. ممكن تاخذ كيلو سمك ب 40 وتروح تدفع لو انت عيله على الشخص 30، فهذا مناسب جدا. بهيك انا بكون وصلت لنهايه الفيديو، راح اترككم مع شويه مناظر في منطقه امينونو. لا تنسوا الاشتراك بالقناه وتعملوا لايك للفيديو وتنشروا الفيديو بكل مكان. نشوفكم الاسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.